اليوم جيناكم باش نوريكم من l'hôtel لل CPF فابور. انا دابا كاين en face مع Shopping Light، يعني كاين شي واحد كيقول لك منين غادي ندخل، منين غادي ندوز، فين كاين الروسيتا فيدرال. انا دابا غادي نوريك روسيتا فيدرال منين غادي تدخل لها. المهم انت شديتي ال inDrive ديالك ولا Uber ديالك من l'hôtel، جابك، غادي يحطك، كاينين جوج بلايص، غادي يحطك هنايا، حطك هنايا فين واقف الطوبيس، ها هو كاين هذا الكيوسك وكاين الباب الاول هنايا. الا ما حطكش في هذا الشارع، حطك في هذا الشارع هذا، راه كاين باب من هنايا. انا دابا غادي نوريك الباب اللي كاين من هنايا. المهم راه ساهله القضيه، ها فين كنا واقفين، ها هو الباب، كاين باب هنا وكاين باب من لهي، حنا ندخلوا مع الباب اللي هنا. المهم حنا دابا دخلنا، دابا كما قلت لكم راه البيبان اللي كاينين هنايا، ها انتم، ها هو الباب الاول راه هو فينا هو، ها الباب الثاني اللي حدا الكيوسك، وها الباب الثالث اللي دخلنا معاه، ها هو الباب ديال الكيوسك. شو دابا غادي نمشيو، غادي نطلعوا، دابا غادي نطلعوا عند الروسيرتا فيدرال في غادي نقادو ال CPF فابور ونوريكم داك الشيء ب les étapes. ها انتم كاينه هاد الدويره هادي على l'entrée، كندخلوا معاه من هنا. المهم باش ما نطولش معكم الفيديو، خليتو نوصلوا غادي نوريكم. شوف داك الشيء راه ساهل، كتطلع مع l'escalator، ها انت غادي طالع ال premier étage. ها اتبع غير الفيديوهات عندي، والله لا احتاجيتي شي واحد ولا احتاجيتي شي حاجه، وداك الشيء عادي normal. حنا دابا طالعين مع l'escalator. المهم حنا غادي ندورو، نقول لكم اش من دوره غادي ندورو معاها عاد باش غادي نكملوا. اللي تيشوف حيت هي راه جات في واحد القنيته في شكال. انتم انا دابا طلعت مع l'escalator، ها هو l'escalator اللي كنت طلعت معاه، غادي نعاود نطلع مع l'escalator اللي حداه، يعني في بلاصتك ما غادي تخسر حتى شي حاجه، في بلاصتك. ها l'escalator اللي كنا طالعين معاه المرة الاولى، ها l'escalator الثاني، حدا بعضياتهم، حدا بعضياتهم، كدور كتطلع. طلعتي، زيد نوريك الطريق عاوتاني غادي تدوز. سير على الله، بقاو معايا في الفيديو. ها انت كتطلع، غادي نحاول نزرب باش ما نطولش عليكم الفيديو. المهم هانت كتم غادي كدور على يدك اليمين، اللي شاف شي حاجة يقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكملوا معنا الفيديو وكنكملوا طريقنا من هنايا. حنا غاديين tranquille، وانتم مشكو عاقلين على البلاصه. ها انتم، ها ساهله القضيه، القضية ساهله لواحد الدرجة ما كتصورش. ها حنا غاديين، ها انتم كونوا معايا على بال. اما غادي تبان لك واحد الدريه لابسه واحد الجيلي زرق وواحد الدريه لابسه تريكو بيض، هذيك هي روسيتا فيدرال. ها انتم حنا دابا قربنا ليها، ها انتم واحد الافريقي واقف لنا، هي هذه هي روسيتا فيدرال. ها انا شو هي هذه القضية عندك سهله، كتجي كتدخل كتلقى الزحام، لقيتها خاويه، كتمشي عند دوك الدريات، ما عندك لا لغة لا والو، مطنق ما كتعرفش تهضر، غادي تجبد ال passeport وغادي تقول لهم بغيت CPF، قول لهم غير CPF ومد لهم passeport. كانت خاوية غادي يدخلوك sur place، كانت عامرة غادي يقول لك وقف تسنى، كما لقيتو داك السيد كيتسنى تمايا. واش بان لكم سهل ولا ما سهلاش؟ اهم حاجة في هادشي كامل هي نتلاقاو في فيديو الجاي.